شكون طاح؟ شنو طاح؟ واو يا ال ping طاح يا bro. يلا لانسي ترى. ال ping طايح. Thanks Topnet. ال ping طايح by Topnet. رجعنا لكم في الساعة الثانية، هذه ساعة ال digital، تواصل مشوارنا معكم حتى يكشي النص الليل. هذه ساعة ال gamer، ساعة المغرومين بال e-sports، والبداية باش تكون tout de suite مع رياض في e-sports news. E-sports news. E-sports news، يلا رياض الكورة عندك. Speed run. بالنسبة لل e-sports news عندنا Counter-Strike، Counter-Strike CS of course. Donc الجمعة اللي فاتت déjà حكينا فورات على l'ESL Pro League season 16. Donc ال begin نتاع tournaments باش يبداو le 26 سبتمبر ان شاء الله، يعني mardi. و ال tournoi هذايا نتاع l'ESL Pro League season 16 باش يتعد، باش يقعد معانا حتى يكشي الاكتوبر le 2، يعني يبدا من le 26 سبتمبر حتى يمشي عيد ميلاد سعيد. Exactement. Je dis ça, je dis rien. Joyeux anniversaire فرات، le 2 اكتوبر نقولوها لك. نقولوها لك توا زاد ما ان شاء الله ان شاء الله. 2 اكتوبر. Donc بالنسبة لل conference stage فرات عندنا 24 teams باش يلعبوا في DreamHack Summer 2023 اللي باش تلعب في جونكوبينغ Sweden. عندي 24 teams باش يلعبوا، 12 منهم باش يترشحوا لل EPL season 16 و 12 منهم باش remain اي eliminated from the tournament، معناها خاطر باش تصير كيف ما نقولوا نحن un challenge بين 24 équipes، 12 منهم باش يترشحوا، 12 منهم ils seront éliminés. بالنسبة ل The Blast Premier Fall Showdown اللي هو c'est un tournoi qui va se dérouler octobre من le 3 حتى نمشي le 7. من غدوه من عيد ميلادي. من غدوه من عيد ميلادك باش va se dérouler من le 3 حتى نمشي le 7 في كوبنهاجن دنمارك. دنمارك. دنمارك oui. Donc باش يلعبوا فيه ثمانية تيمات، عندنا ال OG، عندنا ال Evil Geniuses، عندنا ال Complexity Gaming، عندنا Entropiq، عندنا برشا تيمات باش يلعبوا، معناها باش يكونوا موجودين، باش يكونوا حاضرين. اش تعديو توا لل Valorant. او اي. باهي، بالنسبة لل Valorant عندنا T1. Donc T1 توا قاعدة تلوج على contrat مع Teeks اللي هو c'est un joueur من ال Oshi، معناها Oshi player اللي كان يلعب مع ال team هذايا. توا T1 باش تجيبو as new roster في l'équipe. NRG تنونسي ال new player نتاعها، plutôt ال player نتاعها s0m اللي هو باش يريتايري complètement من ال carrière نتاع l'e-sports complètement. Malheureusement باش يولي مشاكل. لا بالعكس، يحب يولي content creator. اي. فهمت، يعني déjà كان un joueur، apparemment il a fait une bonne carrière وكل، donc حب يولي content. ك modèle économique اي، تشهرت بال gaming ومن بعد تولي créateur de contenu، انا نتخيل oui. Oui. باهي، Sentinels، Sentinels équipe Valorant تانونسي ال arrival نتاع johnqt اللي هو باش يكون ال in-game leader نتاع team for 2024. Donc اللي هي حاجة طيارة على الاخر نتصور، معناها الجوارات نتاع ال Valorant بازرة و ما باش يكونوا فرحانين برشا. بالنسبة ل Capcom، Capcom Street Fighter 6، Street Fighter 6 تانونسي beaucoup de tournois بالنسبة لل mois prochain including Capcom 9 و Last Chance Qualifier، وعندنا Street Fighter 6 Japan Cup اللي هما deux tournois باش يصيروا le mois prochain. حفلة، معناها حفلة في برشا في برشا الخريف. برشا حاجات. انا واحد من الناس معناها as an e-sports معناها fighting gamer نفرح على الاخر كي نسمع حاجات كيف ما هكا، نفرح على الاخر كي نسمع اللي راهو l'e-sports قاعد يقدم في برشا تورنويات، في برشا jeux des disciplines plutôt pas tournois. وهوني في تونس. هوني في تونس كيف كيف زاد، حتى ال fédération نتاعنا فرحانين بها على الاخر، معناها قاعد تعمل في des tournois مزيانين. Bientôt حتى نحن جماعة Tekken نكتشفوا التنظيم. باش يصير نكتشفوه. Probable على الاخر tournoi هذا يكون يهز للسعوديه، we never know. We never know. We never know. We'll know. بالنسبة لل T1. يلا. Team T1 Faker، خليل كنت تتفكر المرة اللي فاتت تحكي مع على Faker، ضربت يده وصارت مشاكل معناها وكل شيء. Donc T1 توا انونسيت اللي راهو Faker probably باش يولي يرجع لل team. فهمتني، starting من LCK summer playoffs اللي باش يبداو. في ال contexte هذا فورا تتفكر l'assurance تاع يدهم قد؟ انت ما حبيتش نقول هذا، عليه تحير في المواجهه. هذوما بالنسبه. قداش هي بالضبط؟ 1 مليون دولار. 1 مليون دولار assurance. بلا سوم. اقرب اقرب في الميكرو باش نجموا نسمعوك كيفاش تغشش. حتى شيء. على يد. يد. بريك. يد. هذوما l'esport news بالنسبة للجمعة هذيا. يعطيك الصحة. en attendant حتى شي للجمعة الجايه. انت والقرد اللي وحدك هذاك الجميل. يزي على باش تقول له قرد. تي قردون عليه قرد باهي. هذايا تشوبا. يسبه ربي عليك كبده عندي. شو اسمع يا راو، كي انا كي نقول على حاجة حيوان ولا قرد ولا كلب ولا راهي ما هي عمرها ما كانت سبه راهي. والله في بالك يعيطوا له راكونه. ماهوش راكون. وهو ماهوش راكون. بعيد كل البعد على حاجة اسمها راكون. épisode ات ربي الكل ديما وين يعيطوا له راكون يبدا يعيط في كل épisode راني مانيش راكون راني مانيش راكون. واضح، يعطيك الصحة رياض. احنا عندنا توا challenge، شنو اللعبة اللي باش نلعبوها؟ Little Nightmares 2. Little Nightmares 2 ظهر لي باش نعملوه الصوت العجيب هذا يا امير اللي عملناه المرة اللي فاتت. احنا نتعداو tout de suite لل challenge باش نجربوا Little Nightmares 2. The Challenge Fight. The Challenge Fight. يلا اعطيني الصورة، اعطيني جو، اعطيني الرعب خاصة. بحذنا غفران، غفران ما نعرفش كان يفجعها ما يفجعها. تحب الرعب غفران، تحب الرعب. okay. لعبنا برشا قبل حصرك كنت صغير. والله فما لقطة حبيت نحكي. حصرك كنت صغير، مازلت صغير خويا رياض، مازلت صغير خويا. اي مازلنا صغار. ان شاء الله كلنا في البلاتو هذا نتخيل مازلنا صغار. ان شاء الله الناس الكل يقعدوا. انا والله في بالك برشا مرات برشا عباد يقولوا لي عمرك ماهوش نتاع، يقولوا لي اقل كي نحجم اللحية نولي عمري 13 سنة. كلنا العام هذا. باهي يلا خلينا نشوفوا اللعبة العجيبة هذه. وسام وسام شكون يحب يتعارك؟ خلينا ديما مرة ب item، كل مرة بحاجة. weapons نتاعو الكل ديما موجودين. فهم شيء لنا؟ السلام عليكم. باش تضرب بيهم العبيد هذوكم. شوفك الحاجة. السلام عليكم. فهم حد؟ فهم حد؟ نطلعوا لفوق. اسمعني مادام عطاوهولك ال weapon هذاك نتصور بس باش نعمل بيه حكاية. راني طالع لفوق. السلام عليكم. فما شكون؟ معناها داخل الدار عبد. تحب les jeux d'horreur؟ Les jeux d'horreur bien sûr نحب. تحبهم برشا. والله فاروق وسندي. والله نحب نوجه لهم تحية كبيرة برشا خاطر معناها يعطيهم الصحة على les vidéos اللي قاعدين يهبطوا فيه كالعادة في الانستغرام. والله وليت à jour معاهم، والله وليت à jour معاهم، والخدمة اللي قاعدين يخدموا فيها ياسر مزيانة. Honnêtement أنا نتفرجوا في منزل عجيب. هو مسكر الباب هذا في هالبيت ما يهبش. بي اسمعني. ريت ال weapon تحل الباب. اسمعني. ريت ال weapon تحل الباب يا خليل. برا امشي ارجع ال weapon هذاك فما جيب الفاس وكسر الباب. كسر الباب صح، كسر الباب صح. ليه ما نجمش نطلعوا في دروج راهو الباب. باش نشكي بيك لامك يا خليل تكسر في البيبان. امي تعرفني مريكل. وصافي بيبان الدار يا خليل. اسمعني تحب خليل يضحك. انا عندي فكرة باش تضحك خليل. لازم يكسر بيها ليه. قحزك يا صاحبي. شكون خاف نضربوه يجي يا خليل. والله كي يبدا ليه ما عادش يخمم في حتى شيء. تكسر فيه. فما واحد كيف يصغروني يجي. باش تصير حبيت نضربه. باش تصير cutscene. باش يعمل هذا؟ يبيتي فيه باش يخطفه. والله literally بيت صحيح عرفت. والله سلام. ملا غدار غدروا ومن بعد عمل لك ايه؟ باش نختلي بالفاس لحظة. هذا بارك مقطع ودس فيا كيكة بعد هكا معلم. والله ما عليهم كيفاش يبداو يجريو ملا animation ات خدمين. والله طلع لفوق توا، طلع لفوق طلع لفوق. ما انا سابق الاحداث، سابق عصري. انت ت predict ي الاحداث. big بري بيكازو يا بلاي big prediction. خزر له كيفاش ينقز. تفرج فيش. طلعت علي ناروتو باش نضرب. السلام عليكم. وين ماشي؟ اخلط عليه اخلط عليه. يعني خالد اجري اجري اجري، ماكش تجري برشا. ودز الباب. ما تدورش direct. تعرف هذيك دز الباب حلو. ريت وانت ما نجمتش تحلوا الباب. واو des zombies. في لحظة لحظة خلينا نخمم تو. عضو مساق. في الضوء نظهر لازمني في الظلام نتعدى. اي نصور نجم يقتلوني، لازمني نتعدى في الظلام رياض. انا نصورك تنجم تتعدى من تحتهم يعني غير ما لا لا ما تعديش في الضوء، surtout pas في الضوء. هي اسمها Little Nightmares، معناها اذا كان اسمها Little Nightmares نصورك باش تطلع باش تتعدى في shadows، معناها مش باش تتعدى في ضوء. لازمني نتعدى مش نخاف. مش راه في caractère ي بالكدا يا خالد. يبهي الى اين تو؟ الله اكبر. وليه يغزرهم كيفاش يغزروا لك ثلاثة مع بعضهم؟ يغزروا لبعضهم، تحسهم يستنيو في العشية ولا تحسهم يستنيو فيه باش يعمل حاجة. اي وين القصير؟ وليه bizarrement مش قاعدين يتحركوا معناها يمكن. وانت وينك؟ هو هاكا صغير في قبيه على قبيه في قبيه. السلام عليكم. حاجة طيارة تلعب بشيبيات تحسك. هو صغرونه؟ اي هو صغرونه. هي لو ال jeu en fait فرات ريت باش تطيح بالكرسي باش يطيح بالكرسي لازم تسكيبي البلايص ما يشقوا بيك العباد. خلي يجربوا يفيقوا بيك خليل، ما يسالش خلينا نشوفوا شنو تعطي الحكاية. ما فما اني مشيت نجري ومشيت تحتهم وسبيتهم. هذا علاش ما تعديش على اليمين من غاديك راك؟ ما فما شيء من غادي. sûrement فما حاجة قدم ترى. امشي من غادي يمين يمين جملة. تعدى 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 في الطويل. ما فماش حاجة تنقز عليها élément فازا. يا هاوك l'élément هذاك. هاوك l'élément هذاك. ليه نقز فوق الدرجات. هاي صحيح. راسي بالطبع يعني. ليه مش راسك بالطبع؟ هاك تو تنجم تتعدى الحاجة غاديك. هاي هذيك صحيت. هاي سهل على الحياة. ها انت ذكي خويا. هاي جاي هاكا باش يجبد لك ال levier. هنا شنو باش يصير تو؟ شبيك وقفت؟ هذوما les jeux اللي نموت عليهم. هذوما les jeux d'aventure عرفتك اللي فيهم فازات نتاع رعب صغار و يعطي الغفران خليل يعطي. اجا غفران خلينا نشوفها شنو باش تعمل. وبيك كيفاش تتعارك لهنا؟ تصور من بعد تولي بوسيت وعارك وسيوفه وفروده. ناقص باش نعمل لك كاله باش نعمل لك كاله. literally ال perso قادت شوبه نتاعي. Press to hoisted. تيمور وصاب. صاحبك اسمعني. لا غفران اقعد على الكرسي باش نجم تكون قريبه للميكرو ونسمعوا غفران. هو à ce qui paraît apparemment جابوا الغاديكا بالعاني باش ينجموا يبيتي فيه هذاك. بيتي باش من بعد يهزوا البلاصة نجموا يعملوا عملها زوز معناها peut-être الدار تسكرت ولا. لا ستوريا. باهي نقز وانزل بسوري. نقز وانزل. اطلع اطلع باليسار باليسار. وانت مهولدي اطلع. قالت العالم في ال control جاوها به. تعرف قد عندي اكثر من 7 سنين. اكثر من 7 سنين ما لعبتش حتى jeu. واو تلعب في اللودو راهي المرة اللي فاتت ريتها. Q Q نقز. Okay وشد باليسار اطلع تو عادي بال Q صح بزيد بال Q سامح. والله تعرف نستنى في التورنويات نتاع بتكان بدقيقة ودرج. اجاني صحيح يابا تكنويت زعما تعملنا حاجة باهيه. certainement باش تعمل حاجة باهيه. على التكنويت تو مش حاجة باهيه على خير. très très bien très très bien. بعض الفازات اللي شفناها في التكنويت هذوكم الكل. حقا فما حاجة ما ريتهاش في التكنويت. شنو؟ قال لك ريت كي تصير les replays نتاع هولدي معاه بال souris ودزوه هذاك ولا كي تصير replay نتاع match online ال perso نتاعك تنجم تتحرك بيه. في بالي انا عرفت ريتها نرجعوا لل jeu الولاد voilà غاديك هذاك يدز voilà. تحس دخلنا نحكيو في التكان. اي ركز لي هون. دز معاه دز مس بال souris. لا اسمعني اجري ونقز. ما نعرفش منين باش تجري ولا اجري بغادي ونقز. امشي هاي بس يدز معاك. هذاك NPC intelligent في الحيط الفوق. كاو يدز امشي. قربها يسار شوية نصور. لا لا هكاك تراه نكس فوق. اي اطلع فوق هكاك واطلع فوق ال plateforme هذيك اللي عندك. غالي غالي صحيح. نقص غاديك. صحيح. تعلم فيسع. اي. fast learner. اي. اما الحبل بعيد. الحبل لا لا ماكش نجم، ما نتصورش باش نجم تنقز الحبل خاطر نقزو كهو. suicide ولا كيك تولي لا لا خاطر côté dimension ظاهر الحبل راهو بعيد برشا. استنى نطلع فوق الخزان. علاش؟ ما تدورش. لا لا ما تنجمش تبدل الكاميرا هكاك ال vue نتاعك ما يتبدلش. علاش ما تحاولش تهبط اللوطه تشوف تكتشف شنو فما اللوطه ومن بعد؟ هو كانوا اللوط. لا لا ما كانوش غاديك نتصوروا. صحيح ما كانوش لهنا. فما بلاصة فما برشا light. مش كانوا فما مفتاح معلق الفوق؟ اي فما مفتاح هذوك لازم يلقاو حل باش يطلعوا. هاكا فما mécanisme. اي دوروها هذيك مع بعضكم، دورها هيك الدورة ال wheel هذيك. اي ال wheel هذيك لازم توحل فيها حاجة. صحيح ولا خاطر انا قعدت حسيتها بلاصة نتاع levier لازم يتحط غاديك. بالسوري توا. لا فما حاجة، فما outil لازم تلقاه. طلع ال curseur فوق ولا اللوطه ترى؟ لا الزيت معناها. شد بال souris. فهمتك فهمت. دور. اي ما شدش، كان ما شدش اسمك حل. لا لا لوج على حاجة. لازم تلقى mécanisme فيه مربع هذاك. ويمكن اي peut-être. غاديك فما برشا ضوء. ترى شوف هكا يمشي هكا ترى. جر. باز في القجر اي. ترى اجبد الوحدة ترى نتاع الخزانة، انزل عليها. شبيه دور. بقى نزل عليها، بقى نزل عليها. اجبد تو. اجبد التالي. اي voilà. باهي باش تحل تو انت اللي فوق. اطلع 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 فوق تو. ذكي والله ذكي بالرسمي. لا لا حلو. اقعد نازله بال souris. واخذ بالتوالي تو. ايش صار تو ما فهمتش. كان ما نجمش توخر خاطر تيح caractère تزيد توخر الغجر. hold هكا شوية. اي hold. شد الكلمة. لا لا لا. من غير ما تنقصت بال souris. قاعد يشد؟ مش قاعد يشد؟ ظهر لي نتصور ليه نتصور هذيك تجبدت باش خاطر باش نجم يرجع. اي باش نجم يعاود يطلع. اي تراه نقز. اي نقز. فما علاش نتصور فماش حاجة غادي زعما. نتصور خاطر باش يجيب المفتاح هو صاحبه ويتعاونوا عليهم باش ينجموا. كانوا غادي هم. انا الفكرة نحب نتشعبط فكرة حبولات. ما هي ليه يظهر لي لازم نلقى mécanisme. اي فركس على لوحة ولا حاجة، لوحة مربع. بس certainement راه فما levier باش نجم تحطه في وسط ال mécanisme هذاك. هاك الدرجات هذوك باش نطلع فوقهم هذوك. هاي غادي ترى نقز وشد بال souris. حط ال flèche قدامك باش نجم تعملها. زيد زيد. هاي. زيد ونقز وشد بال souris. شاي ما امشي على اليمين ترى من غير ما تطيح في لا ما نتصورش فما حاجة، اما بجرب هذاك الشيء. فما البلاكار هذاك يتحل زعما ما يخلطش. لا كلش يرجعوا الوحدة ويحاولوا يحلوها. لا هكاك تولي تسكر عليهم اللوطه. شو ليق مقابل ال perso ريت، مقابل ال NPC. والله نحس راهو لازمك ترجع لل room هذيك هي بيدها. علاش لازمك ترجع لل room؟ خاطر probably نجم يكون غاديك راهو مفتاح ال levier تنجم نسيب ال souris كي تنقز توا شد. هاي ولا هو نقز وشد نقز وشد نقز وشد. تعلم عليك بالله هاي نقز وشد. voilà OK نقص راه. اها لا نقز. حل الباب هذاك هاي ترى ولا ما تنجمش. هذاك هاي الباب صغير هذاك الاحمر هاي. ليه اسمعني. ال perso قاعد يعمل في حاجة. ال perso قاعد يعمل في حاجة comme quoi. باش يعمل لك كاله. يعمل لك كاله، اي voilà. من قبيلة خاطر قاعد في position درا كيفاش. اي اطلع معاه. interacti معاه بالسوري، interacti معاه بالسوري. voilà امشي انزل عليه، voilà اي exactement. عمل لي كاله يا يعمل لك كاله باش يطلعك ال partie هذيك، خاطر فما trace نتاع تقولش عليها نتاع تنجم جرب نزل عليها. اقعد نازل على ال souris. قال لك اجا اطلع هون في الوين. ترانزل espace هايكا press to be hoisted نزله واحدة باش تنجم يهويستيك يطلعك. انزل نزله voilà، شد من بعد، شد وريد، شد من بعد ما نزله ومن بعد يا صاحبي. اجا جرب اذا تنجرب. شوفوا بالك رياض ما ينجمش باز، ما تنجمش انت. انا راسك بالطابع. ليه هي سهلة برشا نجم. انا just غيرني في skyrocket معناها باش ما نجمش. voilà ريت هاي نجمتها. اقعدوا كل غادي. هايك فما بلاصة، فما زحليقه، زحلقه. اي زحلقه هايك، فما زحليقه هايك بجنبك اللوحة، زحليقه اللوحة البيض على جنبك، على جنبك. لا زحليقه هاي تزحلق من غادي. وي والله يتزحلق بالراس. crouch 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 بال contrôle، contrôle crouch اللوطة. اقعد مهولدي ال contrôle. مش تقعد مهولدي، صحيح. clic clic كهو تحرك توا. هبط اللوطة شوية. باهية برشا. هاكا ال mécanisme لقيت. وعند المراة الحنديرة يا الحنديرة. خلي تفيق مثال. يفيق اهرب. يفيق هز الوحدة انزل عليها pressi عليها بال clic gauche. تابوني تطيح ال mécanisme. اجبد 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 اجبد. قال لك كامل. الو زبد شو غفران حاجتك بال mécanisme راه. هايكا في وسط اليد مازالت شدتها اليد. تصور هي تهز ال mécanisme واليد تتحرك. باش تكبترها. هاي برا برا ابقى، هاي ابقى. هزها هزها هاي. تعدى بيها على اليمين. انت déjà عندك بلاصة منين تزحلقت تعاود اطلع من نفسها هي بيدها. زحليقه هي زحليقه. contrôle contrôle. هاي برا برا هاي contrôle امشي. لا مع العرصه انت تو لازم تمشي شوية على اليسار. تدخل في العرصه. voilà. باهي بك الزحليقه تو. oui والله ما تصور تصدق ان لعبت Little Nightmares الاولى والثانية تو لعبت. عادي نقزت ولا ما تخافش. طب وجبت رميت عليه شوية قتلته. والله رميت عليه البولون. رميت عليه قتله قحزك صح. بعدك تعال. يوبا والله close to death experiences برشا صاروا له مسكين شوية. رميت عليه واحدة قتلته. زيد دور زيد دور معاه دور معاه. الرأي؟ قناة سوريا. انزل ودور. اسمعني، حاول تدور معاه من نفس الجهة، ما نجموش نزو مع بعض. تصور كيفاش باش ندور معاه؟ نجرب نفس الجهة. خلينا نخليه شوية suspense، احنا نخرجوا فاصل قصير. هاي خلي شوية خليه شوية suspense. كمل كمل كمل. احنا نخرجوا فاصل قصير شباب. قولوا لنا en commentaire، نقراو في les commentaires نتاعكم اللعبة عجبتكم ولا لا، وقولوا لنا surtout تخوف ولا لا، خاطر غفران بديت تخاف هكا نحسوا فيها بديت تخاف. لا مازال مش توا ال interaction نتاع الخوف هكا مازال توا هكا. السلام عليكم. انا ريكشين حتكشي نوصل للشباب، نخرجوا فاصل قصير وهنا راجعين. يلا شباب رجعنا لكم في طرح رعب Little Nightmares 2. غفران كان تلعب، خليل كان يلعب. خليل من الرعب عطى بلاصته الغفران، غفران من الرعب عطات بلاصتها الرياض. امير من الرعب قال لي نخرجوا فاصل موسيقي قصير. مسكين امير لاباس ما خفتش برشا؟ لا ما خافش برشا امير. يلا رياض خلينا نشوفوا شنو ينجم يعمل معانا. حط له بحذاه الدبدوب نتاعو ما يسالش. غفران مسكينه ما عادش نجم معناها من الخوف. رياض من الرعب رجع بالتوالي مروح. مروح. اقرب الميكرو. ايه كي كهو ما عادش باش تشوفه كالقرد. والله يلقاه. ايه لا صح. ليش قولك مهبول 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 bro literally عرفتها genius. مانيش normal هكا. oui. خينيوس. خينيوس. يلا. اوه شنو هذاك؟ اجا لهنا. اجا لهنا انت. كي مطبس هكاك اهو. واش في عمل لك ايش؟ في طلع الفوق. الثالث. يو مامان. اجا لهنا. ولا انا ثالث في اللعب. انا راني الحكايات هذوما. سبيدي غونزاليز خلت عليه باش يضرب. اش بيه مثلث السيد معاك اجا. what's up. ال hat نتاعو. والله خلطت عليه ولا هاك الوزغه هذا الساعة. والله خلطت عليه قال له السلام ومشي على روحه. literally خليني و he doesn't care. والله almost died. تنجم تموت في بالك. يو والله اي في بالي اي. رد بالك وين مشي سي خونا؟ تلقاه في قشر من القجرات. اها لهنا. حلو حلو. السلام عليكم. والله قلت لك اجي لهنا نحكي معاك. ليه مش normal والله. شنو هذا؟ فما حاجة قاعدة تتحرك. يا ربي يا قاعد يتحرك en plus. هاي وبعد اي لحظة لو انا كي طلعت من هنا فما شوف على اليمين هاك اللوطه رياض فما سيني ولا فازك هيك. وين؟ فما بيب صغرون تحسوا كواترو طايح هذاك ماهوش كواترو اي صحيح. كيتشانا غير مزاي. ايش هبط ايش عاد سيبني من سبيدي غونزاليس يلعب contre. شو يو كيف باش عمل له ولا ميسي حتى ال PC لاقى ولا ميسي فجول ما يوليو 70 اخزام باش يلموا بعضهم يضربوا واحد كبير. راني ريت قول له بش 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 بش. ايش راني نحكي معاك. كوتي واو شبيض برشا. اي بيحي اي. حلي ضوء. اي يجي حلي من هنا الضوء بربي. خلينا نتعدى شوية. تيجي لهنا. يبي شنو نعمل؟ fascinating برجولية. والله محلاها والله. ولا fascinating برجولية. اي شنو supposé نعمل انا تو؟ تخت عليه تضربه supposé. اجا ضوي لي من هنا ترى. والله رجله يضوي في البلايص الكل. يضوي في البلايص اللي فيها من الفازة هذيك المصني. اجا ضوي لي من هنا شوي. ميرسي. اجا طايح. ما حبش يضوي لي حتى شيء. تفرج literally بعثني نقضي عرفت. بيتي باش يطيح بيتي. اسمعني تطيح برجله. والله كون رجله معايا وطيح خلي واحد يكمل هالجو على خير. اختاري اضرب اختاري. ليه اسمعني فما بلاصة من هنا. باكش يقيدي فيك باش يقول لك وين تمشي. مقطع منه. هو تحسه guide علاش خاطر شو تو انا نمشي من هنا وهو يتبعني. مثلث هذا. نتصوروا اجي تراه نقز منا تراه. يجيني منا يجي. يا مسيو يا bro. الو الو. والله literally بعثني نقضي. هو بالعكس يضوي لك قاعد راه. تمشي بلاصة تنجم تستنفع منها. بي اسمعني يجي ضوي لي من هنا يجي ارجع ضوي لي من هنا. اجا صحيت زيد ضوي لي شوية تقدم عاد. normalement تجي الغادي من بعد تحرك البلاصة الاخرى. ليه هو تحسه يتبع معناها يتبع بالصحيح. في piste نجم يمشي منها مش piste ما نجمش يمشي منها. باهي اي وين مشيت تو؟ انت تو ضاع. اي باهي شنو ما عادش تدخل الدعاء. شنو لازم نعمل؟ الضوء قص عنده. باهي هو supposé انت وحلت. انا وحلت صحيح. supposé انا وحلت. supposons que انا وحلت. شنو لازم نعمل؟ اضرب الطاولة طايح. اما ليه عرفتك اللي يضوي بلايص وبلايص ليه؟ خاطر ما نجمش نوصل لهم bro. فما وحده هيك. عندي فكرة. عندي فكرة. هل جاتني فكرة؟ généralement افكارك غلطة خويا. هاو proved طول الوقت. عندي فكرة. اسمعني نكز منا bro نكز. ايش تيجي عاد. تي ماك سبيدي غونزاليس تو من قبيلة هو قاعد يجري وهذا ما نجمش ينقزها. bro نقز اما اعمل حاجة ما بسمعني ريت فما plateforme الفوقانية هذيك ولا ظل هذيك ولا ليه مشكلتك صاحبي فضل. لا لا ما تحكيلنيش عداه، خاطر ما لقيتليش انا كيفاش نعدي. لا مشكلتك هذيك عاد. تسمعوا بهم حسن وحسين. ايه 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 boy، لقيت فازة، لقيت حل طيار. ايش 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 نقول لك bro ايش. ما عادش لقاني، ما عادش لقاني، لقاني لقاني. ايش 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 نقول لك شنو باش نعمل؟ باش نمشيو هكا، باش نحاولو ندخلو من هنا. ماشي مشيرة الأخرى زنقة. استنى استنى يا أخي، أنا شبيني ذكي. هي مش normal هذيك شنو؟ الحمد لله. ايش قولك بليش قولك؟ بربي ايش قولك؟ والله ما بقاش ربع ساعة باش تطلعها جمل. بليش قول؟ لحظة لحظة. أنت وين؟ يا أخي أنا وين؟ لحظة لحظة. أنت توفى. أنت قتلت روحك. ليه ليه؟ تشبيني أنا ذكي برشا يا أخي، ما لازمني ندزو هكايا. حطو من الشيرة الأخرى. مالا big brain. هاي تعدى بقى. هاي ايش قولك؟ بليش قولك؟ بربي ايش قولك؟ برجولية يعطيك الصح. ايش قلت لك انا قلت لك من الاول راني يا ودي مبول. اجا حل الباب bro ايش. ليه ليه انا اسمع ريتهم الجويت هذوما راني مسكرهم راه في حياتي راه بالرسمي ما ريت اول ما تهبط تو انت رجعت الضوء. رجعت الضوء انا. انا اختي لا تضربوا. باهي تو انا رجعت الضوء، مادامني رجعت الضوء certainement راه فما فازات اللي هي تجبد هذي مثلا، نقز من هنا. هاي اكيد فل بلاش رايك ولاد؟ تفكرونا علي تفكرونا علي قص الضوء اللي هاي بالطبيعة. وعامل بذرة ويلعب في الجزائر. انا نعطيك حاجة برات باش نحكي لك حكاية مخك باش يقف. باهي مخي باش يقف مازالوا في يده دقيقتين مخي باش يقف. نهار اللي قص الضوء انا وقت قاعد نلعب في Dragon Ball Z Legends على التليفون. طاح تليفون charge، انا بلاقيت التليفون والضوء قص على تونس كامل. هاو باهي ها لقيناهوش يا توانسة يا اللي تفركسوا عليه. سامحوني الاولاد اما والله مش مني معناها. مش منه. التليفون بتاعي مش منه مش منه. مشي كعبة البصل اللي كعبة البصل. خليته بعيد وانت لازمك تخت عليه. ايوا بعثوا في قجر من القجر. ضيعته. ايوا مشي هو. معلم انت معلم تحت تلعبها جو. كيتشيني. خير اللعبة هي. صعيب عليك ما تمشيش زعما تخوف. برا برا مغادي برا خلي يخاف ما يخافش هذه بنتي خاف. انا ما نخافش. كريت يلعب في Demonologist انت. العزة ديك عز جو. بدك بس تقعد عليه ويصور فيه. grave والله. ما لقيتش حل انا. ماك تلعب واي الحمد لله عليك قدامك قبيل. هاي فما تنجيزه باز ناقص راه. ميرسي على ال information. يعطيني الصح. والله عاود عاودها مادام حاطينها غادي مادام فما اقعد شاد شو شكون يعاود. bro literally ما فما حتى تنجيزه. كاليفورنيا صدقني فما تنجيزه غادي. كاليفورنيا بلا رجع غادي عليه. كاليفورنيا نا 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 in the city. فكرت أغنية؟ لا. City of California. هكا غني معايا فرات. غني معايا كاليفورنيا. فكرت أغنية؟ العب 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 العب. هاي بقات لك دقيقة، بقات لك دقيقة بالضبط. والله فرات اخطت فدليك بالضبط. لحظة والله ما لقاهاش. قال لك احسن واحد في الجازو. اسمعني باش نعيط للاولاد، الاولاد يجاو هاي كاليفورنيا. هذاك اش حافظين احنا شباب؟ وفران حافظة حاجة؟ سمعنا صوتك. او صوت ريال خليه ام vibe بيه. حد ما راه، حد ما سمع شباب. سامحونا. هاكا يصفق عليك زاد امير، شكون كيفك انت؟ امير يحبني هذاك والله. والله بالرسمي مش normal امير. يلا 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 شباب احنا في الوقت علينا. اخراج اقوى اخراج. تحية ليك by the way امير في الاخراج، وئام في الاخراج. يا beau gosse يا امير، يا اغزر له انت كفاية. beau gosse بالطبيعة، beau gosse امير. يلا شباب يلا، وفي الوقت وفي الوقت. هو normalement اسمعني رجعنا وفي الوقت. صحيح ليه وفي الوقت وفي شنو اللي عندنا وقت antenne شنو اللي en tout cas يعطيكم الصحة رياض، خليل، غفران. ما تبكيش خويا ما تبكيش، مازال عندنا كل نهار سبت من 10 حتى كشي نص الليل نلعبوا، نحكيو ذكاء اصطناعي، نحكيو tech مع خليل، نحكيو gaming و esports مع رياض، ونلعبوا في ساعاتنا ثانية. اقترحوا علينا en commentaire، قولوا لنا شنو اللعاب اللي تحبونا نجربوهم هوني en live على plateau ال ping طايح. تحية مرة أخرى ليك أمير في الإخراج ويم في الإخراج الرقمي. ملتقانا إن شاء الله السبت الجاي من 10 حتى كشي النص الليل. سيسوا رواحكم، ملتقانا كما قلنا السبت الجاي. ciao bye bye. شكون طاح؟ شنو طاح؟ واه يا ال ping طاح يا bro. يلا لانسي ترى. ال ping طايح. Thanks Topnet.